الو الو يا مغاول، امك تعبانه مغاول، محتاجين فلوس نجيبوا علاج. ايه يا عم، وانا هنشرب عليها ولا نشرب على بيتي يا عم؟ يعني امك ولا مراتك؟ لما بيتي يكفي الاول. سلام. ماشي يا عم، سلام. معلش يا معلم، عايز فلوس بس عشان امي تعبانه شويه. خلصت الشغل ولا فين؟ هنخلص وهنيجي تاني. معلش، امك تعبانه؟ اه. الله يسلمك يا معلم. طيب خلي دول معاكم اما تيجي نتحاسب ان شاء الله يا معلم. السلام عليكم. معلم فين يا المان؟ وسع كده، انا عايز اخد بودره من جوه. عارف علي. انتي الحضن الدافئ، انتي احلى المخابئ. هو يا عم. يا امي، هو ده اللي انت بعت امك عشانه؟ انت مالك انت؟ قوم يا معلم، قوم يا معلم.